اوعى تفتكر ان البيبي اللي هيجي ده هياخد من غلاوتك عند حد فينا. انت اول ضحكه، اول حضن، وطبطب على كتفي بايدك الصغيره دي، وانت بنت يوسف، وحتى من روحه سابها قبل ما يمشي. انا مستنيكي تكبري عشان احكي لك عنه. بقول لك قد ايه كان فرحان لما عرف انك هتشرفي، قد ايه كان مستنيكي وبيرسم دنيا كامله ليكوا سوا. كان نفسي احس نفس احساسه وافرح نفس فرحته، واستنى البيب اللي جاي على نفس النار، متاكد اني هحبه زي ما حبيتك اول لحظه شفتك فيها. انما كان نفسي اكون مستنيه بلهفه زي اللي كانوا مستنينك بيها، وما حسش ان المفاجاه لخبطت لي كل اللي حسبته وتمنيته. كان نفسي الحد اللي يدخل حياتي المره دي اكون انا اللي مختاره. لكن هو ملوش ذنب، انا متاكد يوم ما يتولد هديله النص التاني من قلبي.